اليوم الخوت غنبارطاجي معكم اكبر مول في المغرب، غادي ندخلوا ليه دابا. اول مرة جيت ليه انا غندشنو اول مرة. يلا تفتح دابا شي شهرين، ما شي شهر ونص. جيت دابا نشوفوا واش بصح اكبر مول في المغرب، كبر من الموروكو مول وكبر من المارينا. المهم الا كان كبر منه، الا كان بصح اكبر مول في المغرب، راه نتوما اللي غادي تقولوا لي في les commentaires من خلال هادشي اللي غتشوفوا دابا. يعني اي حاجة غنبارطاجيها معكم باش تاخذوا فكرة على المساحة ديالو وشنو كاين، داكشي كامل اللي كاين وسطو. يلا.